سلام صديقاتي، وش راكم؟ وش حوالكم؟ ان شاء الله تكونوا بخير. مرحبا بكم في الفيديو جديد، ان شاء الله تكونوا كامل لاباس. اليوم جبت لكم تكمله لفرحه بنتي، ان شاء الله ربي يتمم لها على خير، ان شاء الله ربي يهنيها، ربي يصلح حالها، ان شاء الله ربي يرزقها بالذريه الصالحة، امين يا رب العالمين. اليوم كما قلت لكم راح ندير لكم حفل العزوبيه اللي درته لبنتي، ان شاء الله يعجبكم البنات. بديتكم باجواء الفرح كما راكم تشوفوا. انا كانت الطاولة هذه اللي وجدتها، كنا commandينا la tarte هذه تاع التوديع العزوبيه، كانت حبيبتي ثانيتك وبنتي وجدت لي les tartes هذم. ثانيتك كنت درت شوية مكسرات، يعني درت حاجة خفيفة وعدت فاتت تهبل تهبل البنات. العقوبة لكل وحده، العقوبة لكل عازبه، العقوبة لكل وحده متمنيه برنوس ستر، نقول لها ان شاء الله ربي ينوب عليك بولد الحلال اللي تسعدي معاه واللي تتهني معاه ان شاء الله، امين يا رب العالمين. كانت بنتي حضرت هذوما، طلعت يعني هذوما دارتهم، طلعتهم، دارت لحباباتها لصديقاتها، لها هي. ويعني اكم تعرفوا البنات، راهم يعاندوا على بعضاهم، يعني الحاجة اللي يشوفوها جديدة و tendance يخدموها. كانت بنتي درت لها كامل اللي في خطرها، يعني الحاجة اللي متمنيتها ديرها في عرسها، كملتها لبنتي وربي قدرني ودرت لها عرس كيما حباته هي، وعدى واحد العرس يهبل يهبل البنات. وكما يقولوا الحاجة اللي متمنيتها بنتي ما خليتهاش لها في قلبها وكملت لها بها. هذو البنات كانوا توزيعات اللي مدتهم البنات، هذه تاع تقطيع العزوبيه، حبل العزوبيه، ولا تاع اطفاء الشمعة. ثاني تشوفوا للاخير الفيديو راح يعجبكم، وراح نسكت البنات وراح نخليكم من بعد مع اجواء العرس وكيفاه فات. ان شاء الله يعجبكم البنات، وان شاء الله نكون خفيفة ظريفة، والكل وحده متمنيه الساعة هذه نقول لك ربي يتمم لك على خير. اللي مخطوبه ربي يكمل، واللي ما زالت ربي ينوب عليها ان شاء الله برنوس ستر. وهذا هي البنات الاجواء اللي كنت درتها لبنتي، ان شاء الله تعجبكم البنات، ان شاء الله نكون خفيفة ظريفة عليكم، نكون عطيتكم افكار ممكن تعاونكم اللي راهي توجد في الخطوبة تاعها ولا في العرس تاعها. نعطيها يعني افكار حلويات، يعني كل مرة راح نحط لكم حاجة حتى نكمل العرس للاخير. ما كنتش صورت لكم البنات كلش على خاطر والله ما نقعد، كنت يعني عن بالكم بين الدار وبين الزجريه تاع العرس وبين الخرجه لبرا مني، كما يقولوا نخدم شوية لداخل ونخرج لبرا نزيد نقضي لها اموراتها اللي مخصوصين. راكم تعرفوا العرس ومشاكله ياسر، لازم فيه تاع اشري هذه تلقي هذه، يعني الاخر لحظة حتى خرجت الجهاز وانا نشري لها في الحوايج اللي ناقصين وما خليتهاش في قلب بنتي وكملت لها بها. ربي يسعدها ان شاء الله، ربي يهنيها، ربي يصلح لها ان شاء الله، امين يا رب العالمين. ولكل وليه يعني الدعوة هذه ماشي موجهة غير لبنتي برك، موجهة للبنات وكل، نقولها ان شاء الله برنوس ستر لكل وحده متمنيه اللحظة هذه. هنا شوفوا البنات، كانوا البنات ملمومين بها، يعني كنت صورت لكم قبل، عطيتهم غير يعني البنات صوروا لي، ما صورتش انا. كانوا هذم صديقات بنتي، حباباتها ملمومين بها، بنات عمها، يعني كانوا ملمومين. الفرحة يعني فرحتين، فرحه اللمة تاع العيلة وفرحه تاع المناسبة تاع توديع العزوبيه اللي دارته بنت. حنا بكري البنات ما نقولوش توديع العزوبيه، حنا نقولوا حنت بيت العروسة، يعني حنت العروسة تاع بيت بويها، ودركا عادوا يقولوا لها توديع العزوبيه. يعني كل وقت ووقته، كل جيل وجيله. حنا بكري كيما تجي العروس راح تعرس دير نهار قبل، تلم حباباتها، تلم بنات عمها، بنات خوالها، بنات خالاتها، تلمهم كامل ودير الحنة تاعها. ودركا يعني بدلوا لها الاسم تاعها، عادوا تاع توديع العزوبيه هذا اللي يديروه. هنا كانت زينت هذا الديكور، دارته هي واختها برك، زينوه مع بعضاهم، يعني ما درت لهاش الديكور، درت لها الديكور غير ليلة الحنة. تبعوني البنات للاخير دوك تشوفوا الفيديوهات، يعني كيفاه راني حضرت لها العرس كامل. يعني كل مرة نصور، ما صورتكمش كلش البنات، يعني راح تجيكم فيديوهات ياسر. وانا ما قعدتش صراحة، كون قعدت والله نصور لكم باش تدوا افكار، تشوفوا تقاليدنا في جهة الشرق، ان شاء الله تعجبكم البنات، يعني تدوا منها افكار، يعني ديروا وحده دير على قد جهدها، ما ديرش حاجة اكثر من جهدها، ما ديرش حاجة مكلفة وتخلي والديها في الدين. انا شوفوا صراحة انا نحب بنتي تقول حاجة نديرها لها، يعني انا كأم ما نحبش نخليها لها في خطرها. يعني عندي غير زوز بنات، الاولى درت لها ثاني كلش الحاجة اللي حبتها هي واللي تمنتها هي درتها لها، وفي نفس الوقت زدت درت لهذه. ربي يتمم لها على خير ان شاء الله يا ربي، ربي يصلح حالها، ربي يسهل لها، ربي يهنيها. وهذا ما نقولوا، هذا كانوا البنات. حبيت نعطيكم يعني كانت هذه الاجواء البنات اللي حبيت نشاركها معاكم في الفرحة تاع بنتي، ان شاء الله يفرح كل وليا. حبيت تعيشوا معايا الاجواء كامل تاع العرس، ان شاء الله يعجبكم البنات، ان شاء الله ينال استحسانكم. واللي وصلت هنا ما تنسوش تخلوا لي j'aime، ما تنسوش تخلوا لي commentaire باش نتحفز نزيد نكمل لكم العرس. يعني الفيديوهات الاخيرة تاع العرس باذن الله راح نعطي لكم جهاز بنتي واش دات في شورتها، وان شاء الله يعجبكم الفيديو هذا البنات. ان شاء الله نكون خفيفة ظريفة عليكم. كانت هذه اللمة البنات، كنت لميت غير يعني الاقربون في العرس، ما درتش يعني عرس كبير. وهذا هو كان الفرحة اللي درتها لبنتي، حبيت نشاركها معاكم كامل تفاصيل، وان شاء الله تعجبكم البنات. وما بقى لي غير نقول لكم تهلاو في رواحكم، الى الملتقى باذن الله. وراح نخليكم مع الاجواء كاملة، تزيدوا معايا البنات تفرجوا للاخير للفيديو، وان شاء الله يعجبكم الفيديو هذا. ما بقى لي غير نقول لكم تهلاو في رواحكم، والعقوبة لكل وليه، العقوبة لكل وحده متمنيه برنوس الستر ان شاء الله. وما بقى لي غير نقول لكم في امان الله الى فيديو اخر ان شاء الله. وكل مرة راح نحط لكم اجواء العرس حتى للنهاية. في امان الله، سلام.